اخي مشان الله ساعدني، ضربوني اخي، ضربوني مشان الله ساعدني. اخي ضربوني، اخي ضربوني. اخي مشان الله ساعدني، في ناس ضربوني. ولك مين اشتغل جاي يضربك؟ امشي معي. لك وينها بس قولي لي وينها؟ اخي هي ضربتني. انت ضربتي اختي؟ ايه انا ضربتها. اضربيها كم مثل ما ضربتك، يلا ضربيها لشوف. حاضر اخي. اسمعي ماما، انا ماني خدامه عندك، لسه كل شوي روحي اجلي الجليات، تعي امسحي الاراضي، روحي انشري الغسيل، تعي امسحي السداد، عم تسمعي ولا لا؟ انا ماني خدامه. انت شو عم تحكي؟ انت استعبدتم الناس ولقد ولدتهم امهاتهم احرارا. شو عم تحكي هي؟ والله ما بعرف. وشوف انت بابا، اذا رحت على المدرسه بتضربني، واذا ما رحت على المدرسه بتضربني، واذا رحت مع رفقاتي بتضربني، وحتى اذا مرضاني بتضربني، انا ماني عبده عندك، عم تسمع ولا ولك لا؟ لهون وبكفي. هي رفيقتي هيك حكت مع امها وابوها. يعني ما عم تحكي معنا؟ لا انا عم بقول لكم رفيقتي شو قالت لاهلها. روحي اجلي الجليات يلا. ولا تنسي الدراسه. استنى. تحكي معي؟ ايه عم بحكي معك يا حرامي، رجعي تليفوني. أنا تليفون؟ ولك حاج تظلميه للزلمه، يعني شايل كيس وايده مكسوره، شلون بده يسرق تليفونك؟ اختي والله هو سرق تليفوني. لك حاج كذب